السلام عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة. مرحبا بكم فيديو جديد وفي نهار جديد. قبل كل شيء نصلوا على سيدنا النبي عليه افضل الصلاة وازكى التسليم، هكا باش ندو كامل بينا الاجر ويحلى كلامنا. تاني نرحب بمشتركاتي الجداد اللي دخلوا القناة، نقول لكم مرحبا بكم، الدار داركم، شرفتوني ونورتوني. وبلا ما ننسى خياتي العزاز مشتركاتي القدام الوفيات للقناة، نقول لكم شكرا لكم على دعمكم ليا ومحبتكم وكلامكم الطيب اللي راكم تخليوهم لي في les commentaires. راح نشارك معكم اليوم مشترياتي لداري وبالاخص مشترياتي للشهر الفضيل، ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا. تاني حبيت نقدم لكم نصيحة، اللي حابة تجدد في الكوزينة نتاعها ولا تشري ماعن جدد ولا، نقول لكم اغتنموا الفرصة وشروا في هاد الايامات، لانه كي قرب شهر رمضان غادي الاسعار ترتفع ويزيدوا بزاف. راح نشارك معكم بعض المشتريات وان شاء الله تكون تنال اعجابكم. يلا نبداو la vidéo. اول حاجة خياتي شريتها، شريت هاد ال fouet، ال pinceau وهاد المغرف نتاع الكاطو ولا المسكوتشو ولا. شريت ب20,000 الوحدة، شريت في اللون ال rose، بزاف عجبني، كاين بزاف الوان. تاني شريت هذه تاع السوفلي، بزاف عملية وتسهل الخدمة، شريتها ب15,000، شريت الحجم الصغير. تاني شريت هادو جاوني بزاف cute، نستعملوهم لل flan ولا المكسرات ولا اي حاجة، شريتهم ب25,000 الوحدة. تاني شريت هاد الفراشط المغارف، تاني شريت داك الموس، بزاف هايل، شريتهم في ال doré، كانوا في خاطري هاد اللون، شريتهم 70,000. تانيك المغارف شريتهم même prix. المغارف هادو نتاع التحليات نتاع ال flan شريتهم ب20,000. وتاني شريت هاد الخدمي ب25، بزاف هايلين. تاني شريت هادو، شريتهم 3 ب20,000، شريتهم من محل بازار آغا، نشري عليه بزاف. شريت تاني هذا الموس نتاع البطاطا، شريته ب15,000، كاين تاع الحديد. تاني شريت هادي، شريت الحجم الصغير شريتها ب8,000، والكبيرة شريتها ب10,000 باش نرابي التوم. تاني شريت هادو شريتهم ب20,000، نبان فيهم حل 20 وحده ولا 30. شريت تاني هاد الطباسات بزاف شابين، عجبوني البوراك ولا السوفلي ولا، شريتهم ب20,000 الوحدة. شريت هاد المنظمات تاع dessert ولا اي حاجة يعملوهم في فريجيدان ولا، شريتهم زوج ب15,000، بزاف هايلين. تاني شريت هاد القرعة، هادي قرعه تاع اللبن ولا تعمل فيها حليب ولا الماء اي حاجة، شريتها ب30,000، عجبتني بزاف. تاني زيد شريت هاد القرعة، شريتها تاع الماء، شريتها ب35,000. بالنسبة لهاد الاواني شريتهم كامل من محل بازار آغا، اللي جاي في الامامة، بزاف شابه. تاني زيد شريت هادي، هاد المرميطه ولا جميلة ولا كاسرونه، كل واحد كاش يقولها، شريتها ب115,000. هادي كامل الصغيرة تاع inox، كاين المتوسطة وكاين الكبيرة. تاني شريت هاد الباقل، شريت 3، شريت الكبير والمتوسط والصغير. الكبير شريته ب35,000، والمتوسط شريته ب30,000، والصغير شريته ب25,000. الواحد تعمل فيه القهوة، واحد السكر، واحد لاتاي، ولا حسب الاختيار، كل واحد واش يحب يدير فيهم. عجبوني بزاف، جاوني بزاف شابين، كاين هكا في ال noir وكاين في البيض، بزاف شابين. تاني زيدت شريت لهم القرعة هذه تاع الزيت، تعمل فيها الزيت ولا زيت زيتون ولا اي حاجة، بزاف شابه. هذه شريتها ب45,000. وتانيك اخر مشترياتي هما هاد الكيسان، هادو شريتهم ب60,000 ولا 65,000، 6، بزاف شابين تاع ليموناد ولا jus تاع الماء. هكا خياتي وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. هادو هما مشترياتي البسيطة الاواني لشهر رمضان. ان شاء الله الى استعاودت شريت غادي نعاود نشارك معكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليوا لي j'aime وتخليوا لي commentaire شباب كيما نتوما. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. نخليكم في امان الله وحفظه.